الرحيم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كسنه سنو صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع واتقن بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده البدائع جازي كل صانع ورائش كل قانع وراهم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع خدا دعا رو میشنوه وللکربات دافع گرفتاری ها رو برطرف میکنه وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا اله غیره ولا شيء يعدل وليس كمثله